أسرع أيها العبد الكسول ولا تتلكأ وإلا قتلتك. ده بنمثله فن هنا؟ أكيد فجر الإسلام. فجر الإسلام؟ بتصوروا فجر الإسلام؟ ده بعمل النجم. عايز أسألك سؤال كده، وأنا أروح منين هنا؟ إيه؟ يا عم أنا بقول لك أنا عايز أتصور معاك، بقول لك أنا أروح منين إزاي عند الناس يعني؟ لن يتحدث معك عبدي إلا بإذني أنا المالك. إيه اللي مالك؟ مالك إيه يا عم وأنت واخده مفروش؟ كيف تجرؤ؟ كيف تجرؤ أن تتحدث مع عبدي دون إذني؟ وما زي النساء هذا؟ أمخنث أنت؟ من أي قبيلة أنت؟ إذا من أي قبيلة؟ من عند قبيلة عبيد. مالك يا عم الحاج؟ أنت مكتب في الدرع وكده ليه؟ وبعدين فين الكاميرات اللي أنتوا بتصوروا بيها هنا؟ فين مندمج قوي ومحروق؟ أنا بسأله كلمتين. أنا بقول له إذا كان ينفع هو ورد عليا، ينفع مش هينفع، خلاص يا عم الحاج هو حر. حر؟ أتقول على عبدي أنه حر؟ خسرت! إيه ده؟ أنت هتكتب بجد ولا إيه؟ يا نهار أسود، ده المعاون هيطرقع لك على قفاك. يا للخسارة، كان عبدا رائعا. الآن سوف أذهب إلى السوق كي أشتري عبدا جديدا. هي فين الكاميرات اللي هنا؟ فين ايه؟ فين؟ فين الكاميرات فين؟ خسئت يا مخنث! لا بقول لك ايه؟ اصحى بقى يا عم الحاج. وهيحصل معاك الصح كده يا عم الحاج. خلي بالك لحسن ده انا بص اوعى اوعى اقعد يا في الارض يا اقعد اركع يا ابني قطع جبالك كده وروح مزوقك وروح مع قطعك كده. ما هذا السلاح السحري الذي ينفتح فينبثق فيتلولو؟ أرجوك لا تقتلني أيها السيد، أرجوك. الكاميرات فين؟ خلاص انهض يا ابن المفضوحة. يلا خلاص لقد عفيت عنك. عفوت عني. لقد عفيت عنك. أشكرك. فين بقى الكاميرات بقى فين؟ خد يا الله يخرب بيتك، الموضوع ده بجد ولا ايه؟ وبعدين القرش ده بانه هيعمل لي مشكله بروبلم. ولا انت يا بدا يا قوم هذه آخر قافلة ستذهب إلى مصر هذا الصيف. هل يريد أحد أن يذهب إلى مصر؟ هناك مكان لشخص واحد. السلام عليكم. والنبي انا يعني عايز اسال، هي العشوائيات دي متجهه لفين؟ العشوائيات دي متجهه لفين؟ انا عايز اروح مصر. أنا لا أفهم شيئا مما تقول. أنت أعجمي؟ تحدث العربية. ما عنديش عربيه انا بقول لك عايز اروح، عايز اتكلم بالعربي يعني. لقد سمعتك تلهلفظ بالكلام ان هذه القافله دي ذهب الى مصر. هل هذا كلام حسن ولا نجيب ام حسن ولا ايه؟ أنا لا أفهم شيئا سواء تحدثت بالعربية أو بالأعجمية. وعلى كل حال هذه هي قافلتي، سوف تتجه إلى مصر وهي آخر قافلة هذا الصيف، وسوف تصل خلال 2 أو 3 أشهر. يا ويحي 3 أشهر؟ ليه والجمل ده كم سي؟ سي؟ لا أفهم شيئا. وعلى كل حال سوف نشد الرحال على تلك الجمال. ما أجمل الجمال؟ يقولون أن الجمل سفينة الصحراء، هل هذه حقيقة أم فتنة؟ يا رجل أنت تثرثر كثيرا. يا عم أنا اللي مصاصر، ده أنت اللي ضارب الشريط كله. أنا أريد أن أذهب النهاردة اليوم إلى جدي هريسة قبل ما يتهرس ويموت. عايز أعرف مكان ولا بلاش؟ أضحكتني يا رجل. لماذا؟ لأنه من المستحيل أن تصل إلى مصر قبل 2 هذا على أقل تقدير. وهذه هي قافلتي، وسوف تتحرك إلى مصر من الحجاز. الحجاز؟ طب احنا ايه اللي جابنا مصر الجديدة؟ نعم ايه؟ دي نعم دي بتاعت انا. مع السلامة عليكم. انتظر يا رجل، انتظر أرجوك. ايه؟
ينقصني فرد واحد لكي أتحرك بهذه القافلة. يا عم بسيطة، يا عم واحد مصر، يلا يا عم الحاج معانا واحد مصر، الجمل فاضي جوه. يلا خش يا عم شيبوب، الجمل فاضي جوه، خش اركب اهو. خلاص يا عم اي حاجة؟ ابو غلات ست ام. السلام عليكم. عمت صباحا يا هذا. يا عم عمت ولا ما عمتش، انا نفسي الاقي نقطة مية، انا حنكي بقى حطب. يبدو عليك التعب. من أين أتيت؟ قد أتيت مشي من الحجاز. أتيت مشي من الحجاز. يجب أن تأكل يا هذا. يا عم إنك تهذي. يا سيدي أنا لا أفهم كلام أمك. أنا أريد أن ماذا هذه اللمة؟ ملمومين على إيش؟ إنها مسابقة في الشعر. مسابقة في الشعر؟ شعر إيه يعني، بوريك وقصص وكده ولا إيه؟ يا عم أنت ما بتردش عليا ليه؟ تدفق في البطحاء بعد تبحطلي، وقعقع في البيداء غير مزركل، وصار بكل أركان العقيش مقرنصا، وهام بكل القارطات بشنكل. من لم يعش متعززا بسنانه سيموت موت الذل بين المعشر. لا ايه يا عم انت، ايه يا عم انتوا بتحافظوا على ايه ده؟ عمال يهفلط باي كده. أفهم مما تقول أنك تريد أن تتبارى معي. اتبربر معك يعني ايه؟ أشعر لنا. اشعر؟ ده انا اشعر وبس، ده افضل اشعر لحد ما تطلع لك شعر من صدري. يا قوم يا قوم، بعد أن سمعتموني أيها السادة، الآن ستسمعون لهذا الرجل. انت بتسخر من كده يعني؟ مش تستهزأ بيا؟ ما اسم السيد؟ الليمبي. مرة أخرى؟ الليمبي. والآن سوف تستمعون لللمبي. اصعد يا لمبي. ايوه اشعر يا لمبي. ايوه يا عم بقى خنقتنا. سمعونا سقفة للحبيب النبي بقى. أسامحك لا، أغفر لك لا، أنا مش نبي ولا إله. كتير حذرتك، كتير انذرتك، من حسن حزنك شفتك معاه. بلاش الحاح، ضمير ارتاح. دموعك دي دموع تمساح. ملحوظة، لماذا دموع تمساح؟ لأن التمساح لا يبكي. خلاص. أما ده شفت بقى؟ سيدي الشاعر العظيم. تعيان ولا إيه؟ من أين أتيت بهذا الشعر؟ يعني ببقى قاعد كده وبينزل عليها الوهم، فده اروح كاتب المشعره. الوهم. مقبول. هل هذا من الشعر الحر؟ اكيد طبعا. هل هونيك شعر المسلزيك؟ عذرا. اوعى تقول لي نسيت اسمي، هبص هفرتك لك وشك. لقد حفظته. ولكن ما هذا الملبس؟ هذا الملبس انه ملبس حر، اكتبه البسه عندما اكتب الشعر ولا ايه؟ اذا يا قوم انني اعلن لكم ان الفائز بجائزة الشعر، معذرة الاسم مرة اخرى، فإن الليمبي، ولو نسيته انا هعلم عليك. هو الليمبي.
الليمبي وقد فاز بجائزة الشعر وقدرها 1000 دينار. بخن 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 بخن. ده 1000 دينار، ده الدينار الكويتي ب 24 جنيه مصري دلوقتي. بخن بخن. لا ده انتوا بخن فعلا. بقول لك ايه، هيوجد هنا مصرف صرافه. وما هي الصرافة؟ هو شنش العملات، مكتب صرافه زي اللي في ميدان لبنان، عارفه؟ نعم، إن الصرافة هي عند اليهودي. اليهودي؟ انتوا اللي مؤسسين البنوك انتوا يا كفره. بخن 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 بخن. ما هذا الشعر الجديد؟ إنه لتطور للقصيدة. بالفعل أرأيت الشجر؟ نعم نعم. ما هذا الملل؟ أكاد أفقد متعة القتال. ألا يوجد في هذه البلدة من يستطيع أن يصمد معي؟ ها؟ أريد أن أستمتع بلذة القتال. أين الرجال؟ أين الرجال؟ كلكم نساء؟ ده عزة العليلي ده ولا ايه؟ ايه يا عم؟ ايه يا عم ستوب موشن شوية. انت ايه، لماذا انت عامل نفسك فتوة على شوية عيال؟ ولكنك اذا لعبتني ها؟ انا همرمط بيك الارض دلوقتي. وطب جيم يا عم الحاج. ها؟ المخرج فين بقى؟ هو شايفني المخرج؟ واخد المخرج؟ ايه ده احمد مرعي ده؟ ولا احمد مرعي؟ لا أظنك تستطيع أن تبارزه. يا عم بارزك حتى كمان بالسلحليك الصغنطط ده. هي الكاميرات فين يا ده؟ هتشوفني دلوقتي المخرج؟ هتشوفني؟ خذ هذا. هات ماشي. قضيت على نفسك أيها المسكين. بقولوا لي الخيمه بتاعت المخرج فين؟ يلا اهو يلا. لهجتك غريبة ولكني سأقتلك. يا ولاد ايه؟ وعاملين خدعه؟ شوف بص بقى، شفت بس العقاد الميزه بيبقى انتاج مكلف. شركه فرنسويه هي اللي بتنتج الفيلم. هي فين الكاميرا؟ بس برافو قوي، برافو قوي والله يا كابتن. يلا بقى عشان المخرج. يلا انا انت موت بقى عشان موت. نعم نعم سأموت. أحسنت يا رجل. مع السلامه. فرحه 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 فرحه. هي فين الخيمه؟ ايوه الخيمه بتاعت فرحه. بقول لك ايه، فين بقى الخيمه بتاعت المخرج الاستاذ عباس العقاد؟ فين؟ اللي هي الخيمه اللي بيقعد فيها كده ويتفرج على التلفزيون وهو ما كانش شايفنا. ايه؟ فين؟ انتوا ميتين ولا ايه؟